سلام البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في فلوق جديد. ان شاء الله الفلوق تاع اليوم يلقاكم كامل بخير وبصحه وعافيه يا رب العالمين. اي وي هادو 3 سمان ما جي با توشي ما فاتور عندي قداه ما سكتش باسكو ما كانش عندي الدغوا ابري مون اوبيراسيون، دونك لا ريبريز سيت ان بو دور. راح تغير بالعقيله كيما تشوفوا مع البرد والثلج، دونك نحط غير ولادي يقراو ومن بعد نضربوا دويره صغيره في جيفي باسكو عندي واحد الحوايج هكذا نقضيهم ومن بعد. دونك فريمون فلوغ بيان شارجي سورتو الويكاند ميناج رانجمون. جاوني ضياف بالسبت دونك نشارك معكم هادو كامل، دونك خليكم معايا. لكم في هاد لو ريون اللي بزاف عجبني فريمون. حوايج هايلين هايلين، لي بري سافا. كاين حوايج غاليين وكاين حوايج موان شير. قلت لكم سي عندكم هذيك لابليكاسيون في البورتابل باش كاين هكذا دو فا يديروا دي برومو، وبهذيك لابليكاسيون كي تجوزو اون كاس يبقى دوكو تجيكم الحاله ماشي غاليه بزاف. لا انا سي فغي كي تشوفوا تقولوا هذاك دورو هذاك ان اورو وهذاك ان اورو 50، بصح هادي بلوس هادي بلوس هادي بس تطوعي لا ديكو يبقى دوكو تخلي 50 اورو وتخرجي. يبقى دوكو موا جيتي ريزونابل، هزيت غير الحوايج اللي نحتاجهم. اي دايوغ ابري لا نوال على بالي لي بري كامل يهبطوا، دونك سا الواحد يشري كلشي دركا غالي. وكما قلت لكم درك ورانا نوال كلشي كيما لي بوجي لي فير لي سيرفيس تابل اي تو، دونك فوالا. دونك فوالا هذا الغيون قلت لكم صورت لكم غير الحوايج اللي نحبهم، تو سكي فيسيل اي تو. كيما دركا لارجونتي لو دوري لو روج راهو بزاف متواجد في لي فاغازان، قلت لكم باسكو راهم ديجا حاطين لي ديكو د نوال اي تو سا. دونك فوالا نخليكم تكملوا ونرجع لكم بعد ان شاء الله. الرجوع الى المنزل، دونك صباح كامل وانا دير هذيك روحي هذيك ديري هذيك، يبقى دوكو روحت شويه مؤخرا. دونك ديبي دابريميدي ميناج حمر وغير في الصالون ما قست والو. دونك مع كنت مريضه لا سورتي دو لوبيتال اي تو، يبقى دوكو نخدم غير بالعقل بشويه اي تو. يبقى دوكو راكو على بالكم ما تخلي هادي بلوس هادي بلوس هادي، والنهار اللي تجي ديري تلقاي الدنيا مقلبه مسخه الغبار اي تو. شفتوا البنات هذاك لو بتي بانيي اللي رميت فيه لي تيليكوموند الحوايج تاع الولاد كامل، هذاك سي ما مير كي ملا في، هي اللي تخدم هاد لي بانيي لي بوبي تو سا. فريمون عندي في السال دو بان في لي تيغوا فريمون سي سوبر بو، الله يعطيها الصحه. دونك لهنا جبت كامل هذوك لي ديكو اللي كنت مدايره غسلتهم خبيتهم. جبت واحد اخرين ثاني باش نزين بهم، قلت لكم ديكو جديد بور مون صالون. دونك فوالا نكمل الميناج ونشوفوا لو غاست مع بعضنا.
دونك اون فوا كملت لو سول مسحت هذيك لا بوسيير كامل فرشت شويه هذاك الموبل تيلي كان ما عندي ما نحكي لكم جي بوسي لي كانابي واش نقول لكم واحد الميناج هبال وغير صالون برك قلت او موا باسكو الصالون دائما نستعملوه قلت او موا ننظفو نحي عليا تبقى لي لا ديكو ماشي حاجه ثقيله يعني ومن بعد جست الكوزينه فيت في جوزت درت واحد السلطه هكذا خفيفه بالخيار الى ماش ضفت لها تابولي شويه فرماج لا سوب تاعي كانت ديجا واجده جوست سخنتها اي فوالا دونك مزيان الولاد دونك كانوا في ليكول في هذا النهار دونك كانوا في لا كانتين يبا دوكو كي نكون هكذا عندي غرو جورني وعندي بزاف الخدمه يبا دوكو جيفيت ان بو لي تراجي ديكول دونك نخليهم في لا كانتين سورتو بور مورجان دونك فوالا كيما تشوفوا لهنا لا صوص فينيغر تاعي ندير زيت زيتون ونخلط معاها خل تفاح تجي بزاف بنينه هذه كنت بزاف نديرها في رمضان للصلايط سورتو مع خل تفاح تجي بزاف بنينه دونك فوالا ندير ما بوز نتغدى جو برو ما تيزان ونكملوا شغل مع بعضنا ان شاء الله. نهار جديد دونك كملنا الجمعة واش نقول لكم الجمعة كانت تغلب مي عياتني تاع الصح مي او موان نحيت كما نقولوا نحيت جبل على داري لو غران نيتواياج تاع الصالون دونك السامدي قلت لكم جو عندي ضياف قلت لكم هاد الايامات الله يبارك راهي غير ضيافات بس كيطلوا عليا الله يكثر خيرهم دونك فوالا نوري لكم واش جت القهوة العصر دونك فوالا شاركت معكم في انستغرام جوست فيت في اون ستوري دي كوب كيك اي تو نوري لكم كيفاش زينت الميدان مالغري جيتي ديباسي فاتيغي مي الحمد لله ضيافي عجبهم الحال اي تو جوزنا عشيه تسخف ونوري لكم تاني واش وصلني لكم كادو دونك فوالا نخليكم معايا دونك لو طون نشرب قهوتي كامل ومن بعد ندوزو الكوزينه. اون فوا وجدت قهوتي تهليت في روحي بالسبت باسكو الجمعه كان نهار فريمون بيان شارجي بزاف عياني والله العظيم تامنوا بربي غير قهوتي شربتها بالواقفه مع الولاد دير ليكول استرحت درت هذيك اقضي ديري منا يبقى دوكو فوالا قلت سامدي ان شاء الله نخلفها دونك فطرت في عقلي كملت المطالعه تاعي ومن بعد جست الكوزينه دونك خليكم معايا. القهوة العصر البنات ما نكذبش عليكم ما درتش حاجة كبيرة درت وصفة بزاف سهلة واللي هي كب كيك وشوكولا وسبق وشاركتها معكم بليزيوغ فوا نحط لكم الرابط في صندوق الوصف سورتو البنات وامنة عطينا الوصفة وجاوبتكم اون ستوري قلت لكم راهي ديجا في القناة ويعني شفتوها معايا بليزيوغ فوا نحط لكم الرابط في صندوق الوصف لا غاناش مونتي درتها بالشوكولا نوار وبلا زبده وجات تسخف وبزاف خفيفه دونك تشوفوها معايا والبنات اللي التحقوا جدد في القناه دونك الوصفات اللي كيما لا غاناش لي كوب كيك وكامل نحط لكم كامل الروابط في صندوق الوصف. كيما تشوفوا لهنا البنات دونك لي كوب كيك تاعي ما خليتهمش شايحين درت لهم في الوسط لي فيغي روشي دونك فوالا تحبوا ديروا المكسرات ولا ديروا لا فرامبواز كيما حبيتوا اي حاجه متوفره عندكم دونك فوالا نحطهم يطيبوا دونك قلت لكم سبق وشاركتها معكم لا بات كيك تاعي تاع بور لي كوب كيك جوست لهنا اضافه صغيره درت لي فيغو جوست باش الواحد يبدل شويه ومن بعد دونك لو طون هما اللي يطيبوا نجوزو نشوفوا لا غاناش مونطي لا
garniture pour les cupcakes قلت لكم une crème montée بزاف سهله. دونك تحتاجوا une crème entière. هذيك الكريمه السائله تكون ب 30% مواد دسمه 30% ماتيير غراس. نسخنوها حتى تولي تغلي، وان فوا تغلي دونك نطفي النار على كاسرول تاعي ونضيف لها لو شوكولا نوار. تحبوا على بلاص دو شوكولا نوار ديروا شوكولا ولي ولا شوكولا بلون. Donc voilà, à part لازم تكون crème entière à 30% matière grasse. Donc voilà vraiment بزاف مهمة هذه. كما تشوفوا لهنا دونك الشوكولا تاعي داب يعني تماما. نحطها dans un bol en verre في بول زجاجي، نحطها تبرد. لكن عدتو مزروبين باش تزينوا يعني الحاجه اللي درتوها، حطوها ساعه واحده في الكونجيلاتور في المجمد، وسينو خليوها 5 سوايع ولا 4 سوايع في الثلاجه عادي، ومن بعد طلعوها بالباتور الكتريك حتى تحصلوا على كريمه. انا دونك جبت اللماعن اللي نحتاجهم باش نزين بهم الميده تاعي. جبت هذوك لي بتي سوبور اللي نحط فوقهم لي كب كيك لي فيغاتي. هادو اللي قلت لكم شاركتهم معكم من فهاد لي فيغاتي اللي جابوا لي ضيافي اون فوا. دونك هما لي فيغاتي كانوا وحدهم، جوست انا زدت لهم هذوك لي سوتاس اللي كانوا ديجا عندي من قبل. لي فيغا بيي تاني هادو بور لو جو دو فروي. لو جو دو فروي سبق وشاركته معكم، هذاك تاع التفاح والتشينا والسيترون، وثاني فيه البنان الموز. دونك فوالا لا غاناش تاعي ها هي بردت خرجتها من الثلاجه. لي كوب كيك تاني تاعي طابو. الفيغيرو تاعي هذاك خرج يسخف ريحتهم واش نقول لكم تسخف. انا غير نطلع لا كريم تاعي بالباتور الكتريك ومن بعد نجوزو نزينو لي كوب كيك. تشوفوا لهنا دونك جي بريباري ما بوش الكيس الحلواني فوالا، ودرت لها ندوي تكون كان لي السنينات تاعها يكونوا شويه مشرشفين باش يجينا الشكل تاع الغزاز تاعنا يجينا باهي. دونك فوالا قلت لكم لا غاناش تاعي ما نضيف لهاش الزبده. سي تحبوا تضيفوا زبده كيما حبيتوا، انا نحبها تكون يعني خفيفه ما تجيش ثقيله. في بلاصه الكريمه السائله البنات نسيت نقول لكم تحبوا ديروا غير الحليب، حليب عادي. باغ كونطخ سي تحبوا ديروا الحليب في بلاصه الكريمه السائله لهنا ضيفوا شويه زبده ولو كان 30 غرام. دونك فوالا باسكو اون فوا كي تحكم راحه من بعد مع الشوكولا طلعوها تجي سوا. وكما تشوفوا لهنا هاي الميده تاعي مزينه واجده. لي كوب كيك تاني زينتهم بهذيك لا غاناش مونتي، وضفت لهم هذاك لو سكر بارلي روز، وضفت لهم هذوك لي بتي كور جوست بور كاسي ان بتي بو لا كولور تاع الشوكولا نوار. لو جو دو فروي لي سيرفييت فوالا. لو تي راهو واجد، القهوه تاني. دونك فوالا نستنى غير ضيافي. لا وصلنا لنهاية الفلوق تاع اليوم. فريمون كان ويكان bien chargé. Heureusement donc samedi j'ai passé un petit moment avec mon amie Samira. donc جوزنا عشية تسخف مع الضياف وكامل فريمون على الكيف. الواحد يبدل شوية جو malgré que c'est fatigant mais bon. donc voilà نشارك معكم لي كادو اللي جابت لي صديقتي سميرة، نقول لها الله يكثر خيرك. فريمون جي ادوري. حبت تجيب لي مسكينه في الغوز مي الا با تروفي باسكو على بالها سي هذاك هو اللون اللي نحبو. هذاك تاني البلاطو دو بريزونطاسيون بزاف عجبني، كش ما نلقى افكار هكذا نشارك مع خواتاتي. دونك فوالا البنات نخليكم بخير. ما تنساوش ان بتي لايك بور لو فلوغ، ان كومونتير، اعطوني رايكم في الفلوغ في لا ديكو كامل. و لا بروchaine vidéo ان شاء الله ce sera pour la déco تاع الشتا pour mon salon. donc restez branchés. خليكم بخير، نقول لكم très belle soirée et à demain ان شاء الله.